السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله المتتبعين ديالنا غنوجدوا معاكم السرديل، يعني thon، نديرو ال thon. ها انتم شوفوا، ها هو الكميه، ها هو السرديل. تغسلوه على هذا الشكل هذا وتحيدوه منه كاع داك الشوك كاع اللي فيه، ها تحيدوه من هنا وتحيدوا له هاد اللي تيكون كلشي. المهم كامل تدوروا عليه وتحيدوا منه الشوك، ما يبقاش فيه الشوك، تيولي مغسول تيشعل. وغتشدوه على هذا الشكل هذا. ها الكوكوط ديالنا، تبعوا معايا المتتبعين، نديروه في الطنجره هكا، بسم الله. ها انتم راه مغسول ومحيد منه الشوك، محيد منه كلشي، ضروري تصفيوه، تنأكد على الشوك يتحيد. ايوا ها انتم المتتبعين ديالنا، دابا هاد الوصفة هادي تنديرها تجي زوينة، قلت نشاركها معكم وتحافظوا به، يعني الا بغيتوه يبقى تحافظوا به في الثلاجة، تحافظوا ديروا واحد القريعه ديال الدجاج تعقموها وديروه في واحد القريعه وتخليوه في الثلاجة، وقت اللي بغيتوه تجبدوه هكا. تيكونوا الدراري مثلا في المدرسة ولا هذا، ترافقوه مع شلاضه ولا وتعطيو للدراري، راه تيجي زوين. حاجة ديال الدار يعني ماشي هي الحاجة ديال الزنقة. وغندوز معكم المقادير. كاينه هنايا فلفله، ها هي فلفله يابسة، عندها 3 الحبات مزاود. وعندي هنا ورقة سيدنا موسى، هانتوما تبعوا معايا المتبعين ديالنا. غندير هنا 3 الوريقات ديال ورقة سيدنا موسى، ها هي. غندير دروس ديال الثومه، هما 4 ديال الحبات مقشرين وتقليهم هكا صحاحين. كاينه هنا معلقه ديال مطيشه الحك، وكاينه هنايا الكمون، كاينه الملحة، ها انتم المتتبعين ديالنا. هنا كاين القزبر حبوب وكاين البزار حبوب. البزار حبوب هنايا شي 8 الحبات او 10، ما عرفت شحال بالضبط. والقزبر حبوب ها هو، ترميهم هكا صاينين. وكاين هنا ربع كاس ديال الخل، ها هو. وكاين هنا نص كاس ديال زيت العود، اللي ما عندوش موفر زيت العود يدير زيت المائدة. وكاينه نص كاس ديال الماء، وغتسدوا عليه 10 ديال الدقائق، يعني تحسبوا ليه 10 ديال الدقائق بالضبط، ما تفوتوهاش. مني تصفر الكوكوط يعني حتى تصفر عاد حسبوا 10 ديال الدقائق. وانا هانا معاكم حتى نوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. وها انتم معنا المتتبعين ديالنا. ها انتم المتتبعين، الخليط هو هذا. دابا غنسدو عليه والعافية تكون مهيله، يعني تكون شميعه، الجهد اللي غتشحرو هكاك البراد. سدوا عليه الكوكوط. انا نوريكم البوطه، ها انتم البوطه فاش مني تصفر الكوكوط غتخليوها هكا، ها نوريكم يعني تكون مهيله هاك هكا، وتحسبوا لها 10 ديال الدقائق. وهادشي ما كان المتتبعين ديالنا. وبعد ما سميتو يطيب انا معاكم ان شاء الله ونوريكم الشكل. ايوا هانتوما المتتبعين ديالنا، بعد ما طاب ها هو تيجي على هذا الشكل هذا، ها هو تيجي شارب المريقه هكا. انا نديرو في الطبيصيل وغتشوفوا. بسم الله. وشحال ديال الوقت درتي؟ 10 دقائق. نيشان. نيشان. ها نتوما على فكرة نتوما طويو هاد المرة من ديروه، انا راه نسيت ما قلت لكمش ديروا الحوت هكا يكون مطوي، هاكم تحطوه في الكوكو تحطوه مطوي و10 دقائق ماشي كثر. ها نتوما تيجي غزال، تيجي غزيول بهذا الشكل هذا. انا نوريكم la sauce ديالها. ها نتوما la sauce هاي كي تجي، هيا. ولا بغيت تحافظوا به غتحافظوا به في واحد القريعه ديروا في الثلاجة، يعني الا بغيت تحطوه ديك الصح في الطبيصله تحطوه، بغيتو المهم تحافظوا عليه هكا في الثلاجة، تكون القرعة من قبل معقمه، وديروه في الثلاجة في شي قريعه وتسدوا عليه وتبقاو تحطوه في الطبيصلات، ترافقوه هكا مع الدراري تيجيو كان فيهم الجوع وهذا، تحطوه ليهم. راه الحوت صحي وتيجي زوين ولذيذ، ونتمنى تجربوه وتردوا عليا في التعاليق. ها انتم راه تيجي غزيول. ومني طفيو عليه الا شفتو مازال ما فيه la sauce نقصوا عليها البوطه غير شوية وخليوها حتى كان تشرب صافي، وطفيو عليها وراه تيجي لذيذ وتيجي زوين. جربوه وردوا عليا راه تيجي غزال، يعني غير بالسردين راه ماشي بشي حاجة اللي غالية ولا هذا. وتحافظوا عليه واحد المدة ديال 3 ايام ولا 4 ايام، يعني ما تفوتوهاش، ماشي تخليوه يعني اسبوع ولا 3 ايام 4 ايام فقط. ايوا هادشي اللي كاين. ها هو تنديرو في القريعات. ولا درتو عدس ولا درتو اللوبيا ولا درتو هذا تحطوه في الطبيصلات، يعني ترافقوا مع هاد الحوت هذا راه تيجي زويون وساهل.